جدتي كانت صارت حين تقول لي يوه ترجع البيت ويشلك ايفين بقوف يوه بيت حروسة كانت حفرمانيت كانت كمال النساء تلوستام كانت حمايش حمايش جدتي عسرة إلى دم حمايش هيتا وجدي كان بلا يقرأ في التيرو زاكل كان يقرأ كان يختن وكان يفعل كل شيء قبل جدتي كانت إمام فوق الحمار من كفر لا كفر تبزي العيال وبعدها كانت ترجع وقدي مدري كانوا يمرعوها كانوا يصدقوا في العين الراع وزي أس كانت تقول طرحولي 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 ملح طرحولي ملح كانت تطرح الملح فوق الغاز وإنه تقرح تقرح يتقرح تنقز عين رعو هيدك بتخرج هيدك بتخرج جدي وكان تلميذ حاخام قدول كشي مشلي المشل هيتم يقيعة كانت تصل من العبودة وهي جعير جلها يا بنتي يا بنتي سيري عند جدش ترعي لي ترعي لي ما درعي لش كنت أصير لها عند جدي أقول جد قالت أمي ذرع لها كان يجر الشامين في يده الشولة السمول الشولة كان يدي في الكوس هذا كان يدي الملوخم وصطيق الملوخم زخوت بشكت بلاحش لو حش في الشامين بلاحش ويقول لي جري يد هذا بيد الشولة الشولة ولا تحكي في الطريق شيء ولا تحكي شيء وصليه لعنده مش وتدهن بزي تدهن أرجلها وتدهن حيف ماكو قبله وكانت تبخر واحدة كانت تجي ما احنا ما كناش نصدق حتول شحور محور ما كناش نصدق شيء في اليمن أمي كانت تقول لي هكذا أفل الحين كانت تصل من الشغل وهي لاغبة وكانت أمي رجل ومرة كانت تقوم الصباح الصباح بأربع بأربع وقدي في الجنة تنظف وتعالج وبشبع قدي بتصير ماشك بايت ترجع قدي لاغبة يا رحمتها أو يا بنتي أني حشبت ميشو مدري مدري مني مرعني رجال ولا مره داي داي الناعل داي الناعل الويه الويه الناعل الوي الوي احنا كنا نضحك احنا كنا نضحك قبل احنا كنا نضحك قبل ما امينا وكان ينفعها كان ينفعها إن كانت تلوي النعل فوق كاخة يمنه ويسره وتنذق النعل من قفاها إن جفت يعني إن الفن جفت قالت هذا مره وإنه على الزق هذاك رجل وزهو أمي كانت تتشر تتشر من بيل عني يحرم أبوه من بيل عني يو من بيل عني هذا واحد بيلعني لما بتتشر بتتشر وحلقي كوئب حلقي بيوجعني يا بيجع لبي يزقن بحلوله هذا بيلعني قفا ما جر وقوري أخي أمي ما عاد ولدت شي في البيت جدتي كانت مولدة أز كانت حبلة بأختي وجت جدتي تولدها وعز ولدت أمي وأختي ما شاء الله ولدت براسها شماحي إسرائيل الكبير حقامه وهي ما بكيت شي حين ولدت أختي ما بكيت شي أمي قالت يا حبلي على الصاعر حقي جدتي جرت البنية قلبتها دخلت اصبعها لا حلقها وخرجت كوش قوش اخرجت قوش دم والبنت بكيت دالحين حايش تيه بريا دالحين لا دالحين ما شاء الله عليها بخير
ولو ما جدتي كانوا حيقولوا اني ميته. انا ما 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 صدقت بشوم دبر احنا الولد يولد الا بسفر تورا طرحت لها التنخ جنب راسه والحيم والشولم.